مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. كما عودناكم نجيبوا كل خطره جديد. اليوم عندنا كفته دجاج وفلفل محشي. بسم الله ما شاء الله. نقصوا الدجاج كيما هكا كيما راكم تشوفوا، نحطه في ال mixeur كيما هكا. قصينا شوية معدنوس، شوية بصله كيما هكا. بعد ما رحينا سكالوب والبصله والمعدنوس، درنا لهم شوية ديال les épices، درنا راس الحانوت والفلفل الكحل، شوية ملح، واللي حاب يدير عظمه يدير عظمه. بعد ما عملنا الدجاج تاعنا كريات كيما راكم تشوفوا، وجدنا البرمة تاع الدولمة ولا الكفتة كيما كل واحد كيفاش يقولها. وجدنا هنايا البصلة ودخلتنا معها الثوم ومعدنوس، ودرنا شوية les épices، الزيت والملح. بعد ما حطيت البرمة تتقلى، حطيت لها شوية قرونه فلفل حلو محشي، خليته يتقلى معاه باش يطيب مليح.